اهلا بيكم، معاكم عبد صلاح. النهارده هنعمل استاند للموبايل. طبعا في ناس بتحتاج تستخدم الموبايل مثلا وهي بتذاكر، بتحتاج ان هي تتفرج على حاجه، فاحنا هنعمل استاند عشان نثبته على المكتب وفي نفس الوقت تكون بتتفرج او بتعمل حاجه اللي انت عايزها، مش محتاج ان انت تمسك الموبايل في ايدك. الادوات اللي هنحتاجها عشان نعمل الاستاند: هنحتاج خافض لسان، وهنحتاج مسدس شمع. وقبل ما نبدا الفيديو متنساش تعمل لايك واعمل اشتراك في القناه. يلا بينا نبدا الفيديو.
وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب يكون عجبكم الفكرة، ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا اشتراك في القناة. كان معاكم عبد صلاح، سلام.